عليكم بنات، حيكم في القناة ديالي بال naturel. كنتمنى تكونوا لاباس عليكم. فيديو ديال اليوم فيديو haul، فيديو شوية طويلة بزاف شويه، مهم حيت كيبان لي بزاف الحوايج حدايا خصني نوريهم لكم. بالنسبة للحوايج راني حاولت نقيسهم ونحط لكم des petites vidéos هكذا، ماشي lookbook ولكن try on. Donc هذه اول مرة غندير هذه القضية هذه في القناة ديالي، donc كنتمنى انكم تكونوا indulgents معايا. اول حاجة خديتها هي من عند ساره، خديت هاد les chaussures هادو، كانوا دايرين 500 درهم وفي ال solde بقاو 250 درهم، donc c'est déjà pas mal. Donc هادو كيجيو هكذا في rose bébé، غادي ال beige، super classe. ماشي هادي وقيتهم، ان شاء الله في القصة ديال التربية بحال هكاك غادي نجبدهم باش نبدا نلبسهم. متبعين القناة ديالي من شحال هادي عارفين ان شي حاجة اللي كنجمع عند ساره بزاف هما الروايح ديالهم، et هاد Red Vanilla من الروايح المفضلين ديالي عندهم. هادي عمرني ما جربتها، هاد Black Amber باقي ما حليتهمش لانه عندي بزاف الروايح محلولين جاو Yves Rocher، خاصني نساليهم باش نبدا هادو. غير لقيت انهم كانوا دايرين ليهم 193 درهم، sachant que وحده دايرين ليها 159، يعني c'était une très bonne occasion باش ناخذ جوج ب 200 درهم و même temps نجرب هادي. شميتها تما عجباتني، mais voilà، الروايح ديال زارا زوين بزاف البنات، سيروا جربوهم، surtout surtout هاد Red Vanilla ننصحكم بها لان اي وحده جربتها كتعجبها بزاف، et ما غالينش وكيبقاو يعني تيدوموا، وفاش كديرهم في حوايجك راه vraiment تيبقاو، والناس لا شموهم غادي يجيو يقول لكم اش من ريحه ديالي لانها زوينة بزاف. Racine Vita، وهادشي توصلت به يعني ما شريتوش باش نبقى شفافة معاكم. هذا الجديد ديالهم. Donc اول حاجة كاين هاد الشامبوان هذا، shampoing kératine VB5. هاد الشامبوان هذا فيه la kératine وفيه la provitamine B5، 350 ml pour tous cheveux. غنخلي لكم الثمن هنا لانه بصراحة ما عارفاش، غنخلي لكم في هذه البلاصة هنايا، et bien sûr الا لقيت un lien باش تقدروا تشريوه غنخلي لكم حتى هو en barre d'infos. هذا قال لك كي réparer او كي adoucir les cheveux. بصراحة باقي ما جربتوش، توصلت ليه نهار الجمعه، et باقي دابا كنجرب ماشي كنجرب، باقي كنخدم الشامبوان القديم ديالهم، ماشي قديم لان تا هو جديد. تبارك الله Racine Vita ولاو كيديروا جديد بزاف. Donc ان شاء الله une fois غادي نجربو غنعطيكم الراي ديالي سواء في انستغرام ولا في سناب شات ولا حتى هنا في القناة ديال اليوتيوب. حاجة اخرى اللي وصلت لها من عندهم هي هاد le masque capillaire، وكنظن هادي اول مرة غيديروا un masque capillaire. كان عندهم un après-shampoing وهذا ماسك حتى هو نفس la gamme KB5، هذا فيه ال kératine، provitamine B5 وزايد ب la vitamine E، هذا فيه les extraits des plantes naturelles، وبالنسبة حتى هو لجميع انواع الشعر، كيغذي وكيقوي ال cuir chevelu و c'est un anti-chute. فيه الغسول، فيه زيت شجرة الشاي، فيه الزعتر، فيه اليازير، فيه خزامه، فيه قرنفل، القرفه، يعني كاع هادشي اللي مزيان للشعر وتيغديه. كيقول لك تخليه 15 30 دقيقة ومن بعد تغسليه بالماء دافي. Donc ان شاء الله غادي نجربهم و bien sûr غادي نرد عليكم الخبر. الحاجة اخرى اللي توصلت بها من عندهم هي هادي eau micellaire، وهادي اول مرة تا هما غيديروا eau micellaire، وكنظن اول eau micellaire ديال une marque اللي 100% marocaine، 3 en 1، nettoie، démaquille، hydrate. هادي درت لكم ليها une fois توصلت بها crash test في انستغرام، نخليكم انستغرام ديالي هنا و bien sûr في la barre d'infos. بزاف الحوايج كيطراو في انستغرام يعني en direct، يعني ضروري خاصكم تجيو تتبعوني في انستغرام باش ما تزكلوش بحال هاد les crash tests ولا les masques اللي كندير ولا كلشي كنشاركو معكم في انستغرام. Donc هذه جربتها، غزاله بزاف، يعني كت démaquiller مزيان وما كتحرقش في العينين، et bien sûr elle hydrate. ما عرفتش نقدر نقول لكم التجربة الاولى واش elle hydrate ou pas، mais ما كتحسيش بها انها نشفات لك البشرة ديالك من بعد ما كتستعمليها. ما حنا كندوي على انستغرام، tuto ديال هذا الميك اب هذا اللي دايرة دابا انا، ان شاء الله غادي نتلقاوه حتى هويا في القناه، في ال feed ديالي في انستغرام. Donc هادي ان شاء الله une fois غادي نسالي le démaquillant كنخدم دابا ديال Sephora لي c'est un big flop، تا هو درت لكم ليه un crash test en direct في انستغرام. ان شاء الله غادي نجبد هادي et bien sûr ديك الساعة نعطيكم عليها الراي ديالي en détail. LC Waikiki، اشنو خديت من عندهم؟ خديت من عندهم واحد القبيه هكذا دايرة فيها le rose وال gris. Vraiment هاد القبيه هادي زوينة بزاف، يعني تقدري تلبسيها كقبيه لي سخونة هكذا، حتى في الوقيته ديال الربيع فاش غيبدا يدفى الحال، كنتي لابسه غير شي حاجة خفيفة من التحت تلبسيها معاه. هادي دايرة 239 درهم. هاد القبيه ما كانتش soldée، ما فيهاش الجياب، mais ماشي مشكله، vraiment زوينة بزاف. يعني شوية يلاه مشيت عندهم هاد الصباح هذا، سبحان الله. اشنو خديت؟ فاختي اللي خدات صراحه، خدات هاد le sac à dos هذا، داير فحال هكذا، داير 125 درهم. Un sac à dos فيه واحد الجيب هنايا وفيه هكذا كيتحل بسنسله، يعني مزيان، يعني ما غاديش. تقدري تخشي فيه الحاجة وما تخافيش عليها. ما فيش جيب صغير لداخل، ماشي مشكله، فيه هذا الجيب. خداتو هكذا باش تكون خارجه مثلا مع صحاباتها ولا شي حاجه، دير فيه داكشي اللي بغات وتديه معاها. donc voilà، بغيت نشارك معكم في هذا الفيديو. كاينين حتى deux trois trucs اللي خداتهم اختي، ماشي غير انايا. et خديت من عندهم انا هذه، c'est une gaine، باقي ما جربتهاش، غنجربها ونرد عليكم الخبر. خديتها ب 69 درهم باش تجمعك شي شوية وتخليك تنقصي من الماكله، au même temps فاش كتبغي تلبسي شي حاجة كتبغي شي حاجة اللي تكون جامعاك هكذا. donc خديت هاد la gaine هادي، نجربوها ان شاء الله وندوي لكم عليها. بينكي هاد ال manteau هذا صراحة خداتو ماما، داير 500 درهم. donc هكذا في ال noir، خداتو ليها اختي cadeau d'anniversaire ديالها. donc voilà، داير فحال هكذا. حتى هو راني قيستو لكم لانه ما غاديش تقيسو. المهم هو كبير عليه شويه، ولكن قيستو لكم باش تشوفوا الطول ديالو. فيه جوج ديال الجياب et vraiment سخيخن، و la qualité ديال الثوب ديالته غزاله بزاف البنات. يعني راهم باقين، je pense ما كانش soldé، يعني داك الثمن ديالو الحقيقي. اغلبية الحوايج تقريبا اللي خديناهم في الاخر ما كانوش soldés، لان اغلبية الحوايج اللي كانوا في ال solde هذا العام c'était plus الحوايج ديال الصبابط ولا شي حاجه، ولا حوايج ديال البنات اللي ما دايراتش الزيف ولا شي حاجه، ولا ديال les petites tailles. يعني بحال دابا داك اختي تقريبا لقات داكشي اللي بغات، mais انا داكشي اللي كنبغيه واللي تيعجبني ما كانش en solde. من عند بينكي عاوتاني، donc سلمى خدات هذا، تا هو ما كانش soldé، mais vraiment البنات زوين بزاف، كيبان مخدوم مزيان على حقو وطريقو وسخيخن هكذا، وتقدري تلبسيه حتى في ال demi-saison فوق شي شوميز بحال اللي لبساتو هي اللي وريت لكم في ال lookbook ديالها. Vraiment زوين بزاف من عند بينكي، قلت لكم ماشي solde، وداير 250 درهم. من بعد انا من عند بينكي خديت deux jeans بجوج. واحد هاد الاول هذا داير 250 درهم. donc voilà، عندهم les tailles بينكي. donc دي شي حاجة اللي عجبتني بزاف، لانه شحال هادي ما كنتش كنلقى les tailles ديالي، mais دابا فاش بديت كنقص شوية تلقى les tailles ديالي في les jeans. et des jeans عند بينكي، كاع اشكال ديال الجين كانوا مخرجين فيهم les tailles، donc عجبني الحال بزاف. donc هذا الاول كاين داير 250 درهم. الثاني هو اللي نوريكم دابا، راني لابساه دابا نيت، داير 329 درهم. La qualité ديالهم زوينه، ان شاء الله نشوف à long terme، bien sûr انا ندير لكم un retour. mais بينكي c'est une marque اللي كتعجبني بزاف، سواء في الساكات ديالهم سواء في الحوايج ديالهم، vraiment la qualité زوينة بزاف. Rocher، Yves Rocher، كان l'anniversaire ديالي et مشيت. المهم باش نقول لكم، Yves Rocher la nouvelle technique ديال ال communication ديالهم زوينة بزاف، ولاو تيخرجوا des produits بزاف، ولاو تيديروا ليهم la pub et tout، mais هذاك la fidélité ديالهم، programme de fidélité، ولا شويه، انا بالنسبة ليا نقص شي شويه. déjà بحال دابا la carte ديال جانفي ولا خاصك تمشي تقضي ب la carte ديال ديسمبر، غادي يعطيوك la carte ديال janvier، sachant que فهمتي ما كانتش مكتوبة وقيله في la carte. ما بغيتش نقول n'importe quoi، mais par exemple انا ما توصلتش ب la carte ديال جانفي في l'anniversaire. المهم في cadeau d'anniversaire ولا داكشي limité. Avant كنتي كتمشي كتختار cadeau قل من 90 درهم، دابا لا، ولا تيقول لك كاينه واحد le pot فيه des cadeaux، واللي يقدر la valeur ديال داك le cadeau ما وصلش حتى ل 50 درهم، ما وصلش حتى ل 60 درهم، وانت عندك le cadeau c'est inférieur à 90 درهم. Donc اشنو خديت؟ خديت هاد la crème hydra végétale، crème riche hydratation non-stop 48 heures. Donc بغيت نجربها لان je pense سمعت ايمان ديال by ايمان، voilà، دوات على هاد la crème وقالت انها زوينه، donc بغيت نجربها. دابا une semaine باش خدامه بها، ويمكنش نقول لكم الراي ديالي كامل عليها واش زوينة ولا لا، mais pour l'instant عجباني. La texture ديالتها تتجي فحال واحد le gel، فاش كتهزيها كتذوب دغيا، c'est hyper hydratant و hyper fraîche، ولكن باقي ما عنديش راي كامل عليها. في le cadeau كيف قلت لكم هذا هو اللي كان، هاد le gommage pour le corps. ما عرفت الصراحة الثمن ديالو، الى لقيتو غنحط نخليه لكم هنايا. بالنسبة la crème كانت دايرة 59 درهم en promotion، الا كان عقلي كينفعني، وقيلا كانت فيها moins 50%. Donc شحال الثمن الحقيقي ديالها ما عقلتش. المهم كانت دايرة 59 درهم en promotion، يعني واش كدير 120 درهم en vrai؟ Aucune idée. المهم انا خديتها moins 50%، كانت في هذيك الوقيته ديال ال solde، وهذا هو le cadeau اللي عطاوه ليا. Donc هادشي اللي خديت من عند Yves Rocher. نمشيو دابا ل H&M. هي هاد la chemise غنوريكم اختي لابساها ديال سلمى. C'est une chemise اللي كانت en promotion، كانت كدير 300 درهم وبال promotion دايرة 150 درهم. Vraiment كتجي زوينة بزاف، طويلة، super. classe. هاد les chemises بحال هكذا كيجيوني كيديروا بنيتات زويونين بحال هكذا، donc عجبتنا بزاف وعجباتها هي بزاف لان هي اللي غادا تلبسها. انا خديت هاد la chemise. ديما كنقول لكم زاري داكشي كناخذو ما تيكونش solde. هذيك 300 درهم، الثوب ديالها زوين، حرير بزاف، والرسومات اللي فيها vraiment زوينين بزاف. خديت la taille شوية واسعة عليا باش نلقى راحتي في la chemise. Donc voilà، دايرة فحال هكذا 300 درهم عند H&M. Je pense راه تلقاوهم باقي لانهم ما كانوش solde. يعني الا عجباتكم في هاد الثوب هذا، دايرين حتى des chemises طوال، ماشي غير هكذا قصار، دايرين فحال des robes هكذا، des tuniques ولا المهم شنو يسميوهم عند H&M. من عند Body Shop خديت هاد la crème هادي بال vitamine E لانه صاحبتي ايمان شكرتها ليا بزاف. ما غاديش تعرفوها، c'est pas une youtubeuse ولا blogueuse ولا شي حاجه. Et صراحة بزاف الناس كانوا كيدويو عليها وانا بغيت نجرب vraiment هاد la crème هادي ديالهم لانه كنسمع عليها بزاف الحوايج زوينين. Une marque Camomille، je sais pas واش كتعرفوها، c'est une marque كاينه في 2 مارس حدا اسيمه ديال 2 مارس. خديت من ماما هاد les bottines هادو ب 800 درهم، mais vraiment la qualité ديال الجلد ديالتهم غزاله بزاف. Et ماما بحالي كانت مهرسه من رجليها، donc خصها شي حاجة اللي غتعطيها تلقى راحتها فيها. هادي ما كضرهاش، ما كتزيرش ليها على رجليها، et vraiment super classe و super chic، و c'est زعما تيقولك من l'usine la boutique، 100% cuir véritable، يعني vraiment غزاله بزاف هاد la marque. Donc voilà، هادو هما les bottines كيجيو فحال هكذا. ندوزو دابا لعند كاليستا. حاجة خديت deux palettes ديال Makeup Revolution كيجيو دايرين بحال هكذا. وحده هادي سميتها Neutrals 2 وهادي ال Iconic Vitality. هادو reloaded، هاد les palettes ديالهم دايرين 79 درهم الوحده. Et خديت une autre باش ندير لكم un giveaway. الا كان déjà en ligne غنقولها لكم، نكتب لكم شي حاجة هنا، غنديرو sûrement sur Instagram. من بعد خديت une palette هكذا ديال les blushs هادي ديالتهم فيها. انا جوني هادو نقدر نخدمهم حتى ك highlight ولا creux ديال العينيه. كنت قلت لكم بلي ما بقاوش. هادي كانت دايرة شحال؟ شي 115، متاكد من الثمن، 115 درهم. كنت قلت لكم بلي ما بقاوش عندي les blushs بزاف، donc كانت هذه فرصة مناسبة باش انني نجرب de nouveaux blushs. خديت من عندهم هادي لان قربت تسالي ليا ال banana powder ديالي. هادي banana powder ديال Makeup Revolution دايرة 95 درهم. خديت من عندهم هاد لان كاليستا c'est une boutique جات في 2 مارس، الله يستر، جات في معارف لتحت حدا اسيما في التوين. خديت، كتبيع 8 نواهل، كتبيع بيس، W7، Makeup Revolution، Essence، Catrice et tout ça. Donc خديت من عندهم انا هاد le fond de teint هذا اللي سمعت عليه بزاف، Photo Focus ديال Wet n Wild. هذا خديت light clair. الا بغيتو نقدر ندير لكم un tuto en utilisant هاد les produits كاع اللي خديت من عند Makeup Revolution، قولوها لي هكذا en commentaire. من عند كاليستا لما خديت من عندهم هاد الماسكارا هذا I Love Extreme ديال Essence، خديتو ب 35 درهم. هاد le fond de teint شحال داير؟ داير 104 ديال الدراهم. Donc voilà، وفيه 30 ml، donc c'est déjà pas mal. من بعد خديت هذا l'anti-cernes اللي سمعنا عليه بزاف ديال Makeup Revolution، خديتو ب 79 درهم. Voilà. Et اخيرا خديت un crayon à lèvres هاد التشيبستيك ب 59 درهم ديال Golden Rose، هذا رقم 28. Déjà عندي واحد اللي تنحماق عليه، donc خديت واحد اخر pour tester. وصلنا la fin ديال هاد le haul. كنتمنى ما نكونش ثقيل عليكم، انه يعجبكم. ما تنساوش ديروا بزاف ديال les likes، ديال les commentaires الى عجبوكم les hauls فحال هكذا اللي تنقيس لكم فيهم حوايج هادو. الا بغيتو un lookbook ولا اي حاجة قولوها لي هكذا en commentaire. كندير لكم بزاف بزاف ديال البيزوات ونقول لكم à la prochaine.